Bonsoir, on va continuer avec les fonctions. On va passer à la partie 6, 7, les exercices des fonctions. Bien sûr, on va travailler sur deux exercices qui contiennent l'image d'un nombre, l'antécédent d'un nombre et l'intersection entre une courbe d'une fonction et les deux axes de repère et une droite. Et aussi on va étudier les positions relatives entre une courbe et une droite. دونك الجزء السادس غادي نهتموا بصورة عدد سابق عدد تقاطع المنحنى ديال دالة مع محوري المعلم وكذلك مع مستقيم، ثم غندرسوا الوضع النسبي لمستقيم ومنحنى. نبداو التمرين الأول l'exercice 1. Soit f une fonction numérique définie par f de x égale 2x au carré moins x plus 3 دالة عددية معرفة بما يلي f de x تساوي 2x أس 2 ناقص x زائد 3. La première question, on veut donner 3 points de c de f. c de f est la courbe de la fonction f. غنعطيو 3 النقط من المنحنى f. نقدروا نلقاو حتى ما لا نهاية من النقط، مي مطلوب منا فقط 3 ديال النقط. دونك إلا حسبنا f de 0 غنلقاوها 3. l'image de 0 est 3. صورة 0 هي 3. donc le point de coordonnée 0,3 est un point qui appartient à C de f. النقطة التي إحداثيتها 0,3 راه نقطة كتنتمي للمنحنى C de f. نفس الشيء غنحسبو f de 1 لقيناها 4. on remplace x par 1 غنلقاو 4. donc le point de coordonnée 1, 4 appartient à C de f. غنمشيو نحسبو f لي جوج لقيناها 9. نعوضو x بجوج غتخرج لينا f de جوج تساوي 9. إذا النقطة ذات الإحداثية جوج 9 نقطة كتنتمي للمنحنى سي دو اف. إلا بغينا أكثر من هاد ثلاث النقط نقدروا نلقاوهم. il suffit de calculer f de moins 1, f de moins 3, f de moins 5 شحال ما بغينا ديال النقط. La deuxième question, on veut déterminer un point de C de f de coordonnées 4. En général بغينا نقلبوا على نقطة من المنحنى اللي الأرتوب ديالها 4. En général donc l'abscisse d'un point de coordonnée 4 s'appelle l'antécédent de 4. وفصول النقطة التي أرتوبها 4 يسمى سابق العدد 4. يعني هاد لا كيسيون ممكن نعطيوها بشكل آخر نقولوا déterminer l'antécédent de 4. حدد سابق 4. donc pour déterminer l'antécédent de A d'un nombre quelconque A, directement on doit résoudre l'équation f de x égale A. donc لتحديد بصفة عامة سابق عدد A كنحلو المعادلة f de x يساوي A. donc c'est la solution de l'équation f de x égale 4 dans ce cas. On résout l'équation f de x égale 4. On remplace f de x par sa valeur. Ça va donner 2x au carré moins x plus 3 égale 4. غادي نديو 4 للجهة الأخرى غتعطينا 3 moins 4 هي moins 1 غتخرج لنا équation de second degré معادلة من الدرجة الثانية. On va la résoudre en utilisant delta. كنعرفو كاملين بان الدلتا هي بي او كاري موان 4 ا سي. بي تما هي موان 1 و ا هي 2 و سي هي موان 1. فاش غنحسبو غتخرج لنا دلتا تيغال 9. دونك كاينين دو سوليسيون جوج الحلول موان بي موان راسين دلتا سور 2 ا اي موان بي بلس راسين دلتا سور 2 ا. غتحسبوها بشويه عليكم تتعرفوا كاملين لا ريغل وغتلقاو دو سوليسيون اللي هما موان 1 سور 2 اي 2. ça veut dire il y a deux antécédents كاينين جوج ديال السوابق. d'accord. donc les antécédents de 4 sont moins 1 sur 2 et 2. سوابق العدد 4 كاينين جوج. دونك بالنسبه للسوابق راه يقدر يكونوا بزاف. يقدر يكون ما كاين حتى شي انتيسيدون، ما كاين حتى شي سابق. الا كانت عندي ديك ليكواسيون الدلتا ديالها نيجاتيف ما عندها حتى شي حل، دونك ما غيكون حتى شي سابق. يقدر يكون انتيسيدون واحد سابق واحد، يقدر يكونوا بزاف. دونك ديما لي زونتيسيدون ما كنعرفوش شحال غادي نلقاو. يقدر ما يكون والو، يقدر يكون وحده، يقدر يكون جوج، يقدر يكون كثر. دونك اون باس ماتنون à l'exercice suivant. Donc, soit G, une fonction numérique définie par G de x égale x plus 1 sur x moins 1, dit معادلة دالة G de x بحيث G de x ساوي x ناقص x زائد 1 على x ناقص 1. La première question, on veut déterminer l'intersection de C de G et les deux axes de repère.
دونك بغينا نحددوا نقاط التقاطع ديال المنحنى ديال جي مع محوري المعلم. الوغ هنايا راه في الحقيقه ماشي كيسيون وحده، هادو راه جوج ديال لي كيسيون، جوج ديال الاسئله، حيت محوري المعلم راه هما جوج لي دو اكس دو ريبير دو. دونك اون دوا دابور ديتيرميني لانترسيكسيون افيك لاكس دي زوردوني، تقاطع مع محور الاراتيب، ثم بعد ذلك نحددوا التقاطع مع محور الافاصيل. دونك نبداو بالانترسيكسيون مع لاكس ديزوردوني، تقاطع مع محور الاراتيب. علاش بديت بالضبط بمحور الاراتيب؟ حيت هو اللي هو الاسهل. دونك tout simplement la règle pour déterminer l'intersection d'une courbe avec l'axe des ordonnées, on calcule tout simplement f de 0. باش نحددوا نقاط تقاطع منحنى مع محور الاراتيب فقط نحسبوا f دو 0. هنايا كتبناها هنايا. دونك غادي نمشيو نكالكولو f دو 0. f دو 0 غنعومبلاسيو x 0 غتخرج لينا موان 1. f de 0 est égal à moins 1. Donc le point d'intersection de C de G avec l'axe des ordonnées est le point de coordonnées 0 moins 1. هنايا راه درت لكم تما بالرموز، حطيت لكم الهضره، ديك الهضره اللي غادي حطيت لكم لي سامبول، حيت تما هذاك الرمز هو الرمز ديال التقاطع، سي لو سامبول دو انترسيكسيون. دونك الا بغينا نقراو هذا الشيء، l'interaction de C de G, la courbe de G avec l'axe des ordonnées y ou y et le point de coordonnées 0 moins 1. Donc ديما l'intersection مع l'axe des ordonnées ديما لابسيس 0. التقاطع مع محور الاراتيب راه ديما الافصول 0. كنمشيو نقلبوا على f de 0 اللي غيعطينا l'ordonnée. Maintenant l'intersection avec l'axe des abscisses. Donc pour déterminer l'intersection de C de G avec l'axe des abscisses, on résout l'équation f de x égale 0. Donc هذه قاعده مباشره لتحديد تقاطع C ل G مع محور الافاصيل. كنحلوا المعادله f ل x كتساوي 0. دونك غنبداو بالحل. f دو x كتساوي 0، يعني x زائد 1 على x ناقص 1 كتساوي 0. ملي كتكون a على b كتساوي 0 هذا يكافئ ان a كتساوي 0، البسط يساوي 0. دونك هنايا كيعطينا x بلس 1 تيغال 0، دونك كتعطينا x تيغال موان 1. دونك هنايا l'intersection هو لو بوين دو كوردوني موان 1 0. دونك هنايا ديما l'intersection مع لاكس دي ابسيس راه ديما لوردوني 0. التقاطع مع محور الافاصيل ديما الارتوب هو الصفر. دونك هنايا هذه مساله نحسموا فيها. ديما لانترسيكسيون مع لاكس دي زوردوني راه لابسيس ايغال 0 ديال ديك البوين دانترسيكسيون، والانترسيكسيون مع لاكس دي زابسيس ديما لوردوني 0 ديال ديك البوين دانترسيكسيون. دونك ديما التقاطع مع محور الافاصيل مع محور الاراتيب الافصول ديما 0، والتقاطع مع محور الاراتيب ديما الافصول يساوي 0. دونك لو بوين دانترسيكسيون هي لو بوين دو كوردوني موان 1 0. هنايا راه يقدروا يكونوا عندي اكثر من بوين دانترسيكسيون على حسب ديك ليكواسيون شحال عندها من سوليسيون. الا مثلا خرجت لي شي ايكواسيون سكوند دوغري كان عندي جوج لي سوليسيون، دونك يكونوا جوج لي بوين دانترسيكسيون ولا اكثر. Maintenant la deuxième question, on veut étudier la position relative de C de G et la droite d'équation y égale 2. بغينا ندرسوا الوضع النسبي. الوضع النسبي يعني شكون فوق الاخر شكون تحت الاخر. يعني لقيت فاش يرسموا من بعد فاش نتعلموا نرسموا، لقيت فاش ترسموا شكون هو اللي يكون الفوق شكون غيكون التحت، واش المستقيم ولا لا كورب دو لا فونكسيون. حتى هو عندها اون ريغل ديريكت. Pour étudier la position relative de C de G avec une droite, il suffit de calculer leur différence. غنمشيو نحسبوا الفرق ديالهم، وداك لا ديفيرونس ديالهم يعني جي دو اكس موان y غنقلبوا على لو سين ديالها، غنقلبوا على الاشاره ديال ديك جي دو اكس ناقص y. نحسبوها بعدا g de x moins y. g de x est x plus 1 sur x moins 1 moins y qui est 2. غنحسبوا غتخرج لنا moins x plus 3 sur x moins 1. Pour étudier le signe de cette différence, on doit mettre un tableau des signes. يعني غندير واحد الجدول اللي فيه لو سين ديال moins x plus 3 و x moins 1 ومن بعد moins x plus 3 sur x moins 1. هنايا كيف كتشوفوا هنايا moins x plus 1 كتانيولا في 3 و x moins 1 كتانيولا في 1. دونك هنايا بولينوم دو بروميي دوغري، دونك قبل الزيرو لو سين دو موان ا ومن بعد الزيرو لو سين دو ا، قبل الزيرو اشاره ناقص ا ومن بعد الزيرو نفس اشاره ا. نفس الشيء بالنسبه لاكس موان 1 كتانيولا في 1 قبل الزيرو موان ومن بعد الزيرو بلس. دابا الخارج ديالهم غيعطيني موان بلس موان، صافي دير لا ديفيرونس كي دايره نيجاتيف في موان انفيني تاع 1. في موان انفيني تاع 1 نيجاتيف يعني سي دو جي اي ان دوسو دو دي، يعني سي دو جي تحت الدي. ملي تيخرج لنا المجالات اللي كيكون فيهم لا ديفيرونس نيجاتيف راه لا كورب غتكون تحت المستقيم.
ومن 1 حتى ل 3 عندنا هذيك جي دو اكس موان y بوزيتيف. ça veut dire c de g est au-dessus de d. يعني c de g فوق d. والانترفال من 3 حتى بلس l'infini لقينا هذيك لا ديفيرونس g de x moins y négatif. donc c de g est en dessous de d. تنقولوا c de g تحت المستقيم d. وهنا درنا ليتود دو لا بوزيسيون ريلاتيف. il vaut mieux اننا نديروها في طابلو بحال هكا. ديما طابلو فيه السين اللي تيهمنا الاشاره ديال جي دو اكس ناقص y وهي اللي كتحسم لينا لا بوزيسيون كيفاش دايره.